أمير سعودي ثري استثماراته بالمليارات، يقيم في قصر فاخر بجزيرة فيشر قبالة سواحل ميامي بأمريكا، يرتدي ساعة رولكس ويقود سيارة فيراري بلوحات دبلوماسية، ويتنقل معظم الأوقات بطائرته الهليكوبتر ليدير أعماله في كل الأرجاء. اسمه الأمير سلطان بن خالد آل سعود حيناً، والأمير خالد بن عبد الله أحياناً. أما اسم الأمير عمر آل سعود فكانت شخصية أمير للحالة الطارئة فقط. إن كنت صدقت كل هذا فأنت لست وحدك، بل واحد من الآلاف الذين خدعهم رجل كولومبي فقير معدم يقيم بأمريكا، لكنك لحسن الحظ لست من بين مستثمرين كبار احتال عليهم بمئات ملايين الدولارات. فالأمير السعودي المزيف ليس إلا واحدا من فقراء بوغوتا، واسمه أنتوني جينياك. قضى حوالي 30 عاما وهو ينتحل صفة أمير سعودي، ورغم فظائع الاحتيالات العبقرية التي قام بها لم يسقط إلا بسبب قطعة من لحم الخنزير كشفت أمره، ليصدر القضاء الأمريكي الحكم ضده في 31 من مايو من عام 2019 بالسجن لمدة 18 سنة و6 أشهر، ستنهي حياة المغامرة لأشهر محتال القرن. وإليك قصته. الأمير المعدم. في عام 1973 ولد أنتوني جينياك في أحد أكثر أحياء بوغوتا بكولومبيا فقراً، وقبل أن يبلغ عامه السادس فر إلى أمريكا مع عائلته من كولومبيا المتمزقة جراء الحرب، وهناك تبنته في سن 7 أعوام مع شقيقه الأصغر عائلة من ولاية ميشيغان. في المدرسة ومنذ الطفولة كان أنتوني يسهب بسرد القصص الخيالية لأقرانه عن ثروات واستثمارات والديه ومقدار غنى عائلته، وما أن بلغ 18 حتى ترك مقاعد الدراسة ليحترف عالم النصب، بعد أن رأى بوجهه ملامحا تساعده على أن يكون أميرا سعوديا، فاختار على الفور اسما يناسبه كأمير سعودي، وكان خالد بن عبد الله آل سعود. وبدأ على الفور اجتذاب المستثمرين لشركات ادعى أنها مدعومة من قبل الأسرة الحاكمة السعودية، ومن أجل إقناع ضحاياه كان يرتدي ساعة رولكس فاخرة ويقيم في فيلا فاخرة بجزيرة فيشر قبالة سواحل ميامي، إضافة لقيادة سيارة فيراري بلوحات دبلوماسية تبين لاحقا أنه اشتراها عبر موقع إيباي، كما وضع لافتة أمام جرس شقته يدعي فيها أنه مرتبط بشبكة أعمال دولية ضخمة ولديه رصيد مصرفي بقيمة 600 مليون دولار. وخلال عمليات النصب التي كان يقوم بها اعتاد الأمير المزيف على الإقامة في أفخر الفنادق على ساحلي الولايات المتحدة الشرقي والغربي، ولم يدفع يوما أي دولار لقاء هذه الإقامة، بل كان يحتال على العديد من المؤسسات والشركات ليتلقى هدايا وإقامة مجانية من مالك الفنادق بعد أن يدعي أنه يريد اقتناءها. وقبل أي عملية احتيال على مستثمرين كان يزور وثائق توهم من يخطط للإيقاع بهم أن رصيده البنكي بدول الخليج يبلغ 600 مليون دولار. وفي عام 1991 أقام الأمير المزيف 4 أيام في أحد فنادق بيفرلي هيلز، وكان من المقرر أن يدفع 3488 دولارا لليلة الواحدة، لكنه لم يدفع أي سنت منها بعد أن تعهد بشراء الفندق وتقديم استثمارات كبيرة. وخلال هذه الفترة استأجر سيارة ليموزين بمبلغ 7500 دولار، كما وصل مجموع ما ترتب عليه من ديون بمنتجع جراند فلورايدين بيتش العالمي إلى أكثر من 14,000 دولار، فتملص منها ولم يدفع أي دولار منها. ولقد وصل الحال بأنتوني أنه خدع حتى نفسه، واقتنع أخيرا أنه أمير سعودي حين كان نزيلا في فندق 5 نجوم عام 1993 وتعرض للسرقة، فتقدم أنتوني بشكوى رسمية للشرطة لكن بصفته الأمير خالد،
حينها اتصلت السلطات الأمريكية بالسفارة السعودية التي أكدت أن لا وجود لأمير بهذا الاسم الكامل الذي ذكره في شكواه، ليتم توقيفه قبل إطلاق سراحه ليعود إلى انتحال شخصية أمير سعودي، مع ابتداع طرق احتيال جديدة كان يخطط لها جيداً، بينها إقناع مستثمرين بفرص تجارية مزعومة لم يكن لها وجود. وبإحداها حاول مرة شراء فندق في منطقة شاطئ ميامي بولاية فلوريدا ولم يفلح، كما اعتاد ممارسة الاحتيال على شركات الائتمان المصرفي والفنادق والمحلات، وأسس في منتصف 2015 شركة ماردن ويليامز انترناشنال LLC للاستثمارات، وباسمها كان يتصل بالمستثمرين لاصطيادهم، حتى أن أحدهم أعطاه $5 ملايين ليستثمرها له، لكنه خسر كل المبلغ. ورغم حياة النصب والاحتيال التي عاشها بالطول والعرض، لم يسقط أنتوني جراء اكتشاف إحدى عملياته الاحتيالية، بل تم كشف أمره عندما اتصل أحد معاونيه بمطور عقارات شهير لاستثمار $440 مليون في أحد المنتجعات الضخمة. وخلال غداء عمل لاحظ المطور أن الأمير السعودي يتناول لحم الخنزير، ما حدا به طلب من الدائرة الأمنية التدقيق بهويته قبل أن تنكشف هويته الحقيقية ويسقط هذه المرة للأبد، لتنتهي حكاية أحد أشهر نصاب القرن 21.